السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الوصفة ديال البنان والقرفه، وصفه كتجي بنينه ولذيذه. البنان اللي طاب لكم صافي ولا طايب بزاف ما تقدروش تاكلوه، تتقاد منه الكيكه، كتجي لذيذة وهائله. كنتمنى يا ربي تجربوها. قبل ما نبداو، اللهم صل على سيدنا محمد ولا اله الا الله، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. بالنسبة للمقادير، هنا عندي ثلاثة البيضات، هنا حك ديال الياغورت طبيعي، هنايا نص الا شي شوية ديال الزيت، هنا كاس سنيده، فانيا وخماره، هنا معلقه كبيرة ديال القرفه وجوج بنانات. من الاحسن يكون البنان طايب، داك اللي تيكون طري. هنايا درت الياغورت طبيعي لان البنان حلو والسكر، فمن الاحسن يكون طبيعي. الا ما كاين نعوضوه بالحليب، راه كيجي هو هذا. ننتقلوا، بسم الله، نخلطو. هنايا كنزيد في اناء، تندير ثلاثة البيضات وكاس الزيت وكاس الياغورت وكاس السنيده والقرفه، وكنبشغ هادوك البنانات مزيان ونزيد عليهم الفاني. الفاني اللي بيديروا يديروا، اللي ما باش يديروا، لان المذاق ديال القرفه والبنان غادي يكون باين، وانا كنزيدو غير يبنن وصافي. وكنخلطو مزيان، عاد كنزيدو الدقيق في الاخر. من بعد ما خلطت الكيكه ديالي مزيان، تتجانسوا العناصر. المهم غادي نضيف الخماره، وراني درت الاله ديال البانيني كتسخن. وزدت هذا الكاس ديال العبار، راني عمرته باش تشوفوا شحال كيهز معايا، حيت كل دقيق واش كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش بزاف. من بعد ما خلطتها مزيان، المهم هانتوما شوفوا شحال بقى ليا الدقيق، قولوا دخلت فيها شي 200 غرام ديال الدقيق. كتجي هانتوما صافي، وتدوز ديك الساعة كطيب في الاله ديال البانيني. انا كندير واحد الطريقة كتجيني سهلة، ما كتمرش ليا هذيك الاله ديال البانيني. عندي المهم داك الدواز، ناخذ الدواز وهادو دوك les sauces ديال اللي كنديرو في بانيني ولا الطاكوس ولا سميتو. ما لحتش الصراحة هذا ما لحتش، كنستعمل هاد القراعي ديالهم وكنعمرهم، كندير بهم هاد الطريقة اللي كتشوف. كنعمر كنكب الكيكه في هذاك الدواز هكا باش ما باقيش كيتمرج ليا هذيك الاله ديال البانيني. المهم بيد ما تعمر غنوريكم كيفاش. من بعد ما عمرت هاد اللعيبة ديال هاد القرعة ديال les sauces، عمرتها بالكيكه. كتجي ساهله. هانتوما زعما راه ما بغينا نسخو داكشي. تنعمرهمش حتى الفوق، تيبقى واحد شوية باش ما تفيضش. كنسدو عليها. نحسبوا ليهم 10 دقائق تقريبا بحال هكاك. راه بدات الريحة كتعطي تبارك الله، ريحه القرفه والبنان كتجي بنينه، كنصحكم تجربوها. انا صراحة كتعجبني هاد الاله على الكيكه الكبيرة، هكا كتكون كل واحد كيهز طريف، ماشي الكيكه تتفرم تتولي حتى الا بغيتي تحطيها مرة اخرى كتلقايها شي شوية مقطعه. اللهم هكا بعدا كيهنيك. كنستعمل هاد الاعواد ديال الشواء، واللي ما عنده يدير دوك les cure-dents دوك ديال السنان باش نشوف واش طابو. باقي واحد شوية، باقي خاصهم واحد شوية. بعد ما تمليت عليهم نحل عليهم، شوف شوف صافي طابو. شوف ونبدا نهز ندير ليهم بحال هكا. كنتمنى تجربوهم، راه كيجيو لذاذ. نتوما كيجيو طريين باقيين سخان، كيجيو هائلين. كما كتلاحظوا معايا الكيكه ديالنا راني طيبتها حتى الاخر، جات فيها 45 حبه. كنتمنى يا ربي تجربوها، راها لذيذة. كنتمنى تعجبكم وبالصحه والراحة، وما تبخلوش عليا ب j'aime وباشتراك، وخليوا لي les commentaires ديالكم والاراء ديالكم، راه كيفيدوني. وشكرا بزاف، كنشكركم.